الاغنية تاع ليل يا ليل يا عين يا عين. هاي تريريس. هاي مزيان. شا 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 حطها كيما راك كيما راك هما marche arrière كيما راك marche arrière. الحوحو تزاير ثابت. روح روح الحوحو روح الحوحو. جبد الرولة جبد الرولة يا بنات. تزاير ثابت راح ربي يحفظك. تزاير راحت الشبيبة راحت لنا البلاد على حين غير راحت. ايه ربي ربي تاك راماس disque ارفد disque. راحت لنا الجزائر راحت لنا الجزائر راحت. طلع الجزائر راحت. راحت لنا الجزائر على بالك. لما تخلوها عندك والله يطيح في carré على بالك نمشوا به سريعا يكتلوه في وسط ال carré يروح في وسط ال carré يروح يعفسوا عليه. طلع travail 5 كيلو ما نجموش يرفدوا 5 كيلو ما نجمولهاش. 5 كيلو اطلع اطلع اصحابنا هاي اطلع طري هودها. اي اي كملها ولدي كملها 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 الله يبارك فيك. لا لا هد. اي سمعت sifflet. Travail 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 قلنا. اي travail travail. عزدين عزدين اولدي قف قف اجبد. ايه ما تكسرنيش كده ما تكسرنيش. خاف عندنا quelques سيري خلونا نروحو غادي. تهلاو في الشبيبات. كي تسمع السيدي ضربنا 40 40 في الوضعية هذيك 40. واش تهلاو؟ قال لك مش متهلي فينا. انا والله ما نفتحكم امام الله، والله ما نفتحهم امام الله، والله ما نفتحهم. تهلا فيهم. تقول ربي يعفس علينا ولا ما. اش بيك اولدي؟ اش بيك اولدي؟ اش بيك؟ ايه كارلوس ادواردو اش بيك؟ دار موسيقى شابه. موسيقى داروا شابه. بيقطعوا 40. طلع 40 قلنا عزدين 40 قلنا. يا رحمة ربي يا لعلى لاباس والله رحمة. طلع ديسكا. ايه هنا 40. السلام عليكم. ما نجمش واه خاطر راحوا كي تشوف هذوك المشاكل فايتين. واه جبت الحيط تاعهم قال لك بارك الله فيك. شوف واحد يعرض ولا يعرض ما عرضش غير هاك. شنو الهضرة واحد هادو كوكسول طري ما يديروش طري عملنا ما كاش ما كانوا ما يمكوني. كانوا كان جي انا نديرها والو كان جي انا. تعاود تقول هذا يا انا ما حضرت ما نحضر. ما حضرتش ولا تكسر انت كتقول لي بلي نتوما ما حضرتش. هادو طري فيديو عطيطيط عطيطيط تعاودوا تهضروا الهضرة هذه. ميلو ما نطيحوش ميلو ما نطيحوش. انتوما باش راكم تخدموا. حي كاع ماش خدمة تعاود كيف تاع الهضرة. احنا كنا مجاهدين، لان بكري كنت نتريني تخطبت بالخرطي. هكذا الهالي في شعرك انت يا قعدت تخبي في شعرك انت. اجبد رجليك هالبلاد، اجبد رجليك، اجبد. واه والله جماعة والله لا 40 طب 40 ما بقاش. هاي اي كنا 40 ماكش تسمع في السيفلي. وكان جيت عندي في وين كنت تخدم عباك كانت كلمت لك 45 في الوجه راني عفست عليك. جبدها المواطن، جبدها المواطن، جبدها والله نعفس عليك. مواطنين صحيح عندك 40 قلنا اي كمل 40 وموت اودي. خفات الجزائر هذه 40 كملها. عطيناك غير disque تاع 5 كيلو، ما قلنا لك لا حر الجزائر لا رفد ولاية لا والو، رفد غير ذاك ال disque وخدم. هيا ولدي، هيا ولدي، هيا ولدي، هيا عزدين. عندك اش بدا كنا 40 ما تسمع. اي ما تسمع، كمل 40، كملها وموت، كملها وموت ولدي، كملها ولدي وموت، كملها وموت، كملها. كمل 40. الشوكة ينقص فيهم، يلعبوها يقبضهم ليرني ويلعبوها من هنا. طيب طاولي زين. ايه طلع الوضعية تاعك، جا الوضعية تاعكم من 40 سنة. كمل لنا 40 تاع فيهم الأجر. فيهم الأجر مساكين. تعاودوا تهضروا هنا وتقولوا ها؟ واه كيشوفوا فيديوهاتنا ولا فوطوات ولا يقول التكنولوجيا سيروا خطرتكم واه ولا التكنولوجيا راه كاين واه حصلوا في التكنولوجيا واه واه ايه التكنولوجيا. تقولوا الهضرة هذيك تاع التكنولوجيا وكاع عباك حتى اللي فاشلين مساكين يقولوا لك الهضرة واه لا التكنولوجيا وسيروا واه واه وطنيين واه مساكين. سابت لي كاع ما نهدرش. كيما درت؟ كاع ما هدرتش. ما هدرتش. كاع جوج تكذبهم. ما تكذبناه. كاع جوج. تكنولوجيا تي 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 واه واه شغل ما نخلو احنا ما ندربوا ناس ما والو، نقولوا كيما هاك واه وهما ما نحصلوها في التكنولوجيا. التكنولوجيا ها إيه ما كان والو. 5 كيلو قلنا لك اقعد والله عطيناك ولاية، رفدت ولاية وليت والي كي صرا لك؟ تبيعها تما 5 كيلو هذه ولاية كاع شحال توزن؟ اثبت عندك والله ما نجمها كارثة. نعطوك والي تقبل؟ ها؟ ما تقبلش؟ ما فيهاش ولا نعطوك هنا والي. ساكت نعطوك وزير تقبل؟ هذا فيهاش البلاد شفتو؟ نعطوك وزير قال لك اخويا ما نديش. عطينا غير 5 كيلو كاع من الجزائر، عطينا 5 كيلو قلنا لك حافظنا على 5 كيلو. سيدي هذا شنو قلت نعطوك وزير؟ ما فيهاش؟ ما فيهاش يا ها هو قال لكم الولد ما فيهاش. عزدي شنو بدي وزير؟ عطاك وزير؟ ها؟ تدي وزير؟ في العاقبة تاعي يلقى كوردة كيما هذيك. مساكين. ما تخليش نحق عليك. يلا صح صح نون كيرك. شبيبة. شبيبة. شبيبة دول خاصهم كاع كل الجزائر خاصهم واحد الحاجة سموها الحزم والعزم والمشاكل هذوك يقدروا يكونوا ملف يتهلاو فيهم يعطوهم حقهم يتهلاو فيهم، بصح حتى بالمقابل فاني يكونوا تكوين صحيح وكاع با يكونوا في المستقبل وبا ينفعونا حنايا وكاع ينفعونا في المستقبل. هي بصح المشكلة مقصنا كي ما عندهمش حقهم، راك فاهم كيفاش؟ كي ما عندهمش حقهم هذا هو المشكل. مال خياتي تعاود تهضر فينا؟ تعاود تهضر فينا؟ لا حنا ما يخصنا والو، حنا خصنا غير الموسيقى هذه ولا ام كلثوم ولا ورده الجزائرية بلادي احبك قال يا راهم قدامكم هذا ما كان غاية شباب. انا هنا شباب تقول لي اش مع واش داير فينا كاع شوية يهضروا شوية تعاود تمرجع فينا. ما سالتو ما سالتو. كيما تماشروا وتقولوا تكنولوجيا ها؟ اللي ما شرح. انا سمعتكم ما شرتوا فينا، قلت لنا التكنولوجيا هتبقى ماشيرات. سمعتكم تماشروا فينا ماشيرات. شي ما شرتوا مشى تو ما ما شرتش مسكين. ما شرتش خاطئ. لا خاطئ ماشيرات. لا قالوا لنا لا التكنولوجيا وثم القوة البدنية اش تديروا بها والتدريب هذا كيف كيدير قال لك التكنولوجيا هي قالوا نروحوا نرقدوا هي بغينا نسيروا حنايا التدريب بشكل عام. شتاو شي ما قلنا ما عطيناكش حنايا manette قلنا لك اودي حاوزنا كاش واحد الطائرة بدون طيارة عطيناك غير disque قلنا لك ريح هذا ما كان باه تلحق وانت تدي manette تقعد هو سهل هو سهل لا والله ان شاء الله هو غير سهل مساكين هو غير سهل مساكين غير البريوش اوبي حليب. هيا انا والحوحو رانا نخمو باه نخدمو مساحات التجميل. هو مش غادي يعرفوا الفوندو تاع والمشاكل هذو صحيح. حنا نقدروا ندربوا نحطوا في رواحنا. صعيب نبطلوا sport كذا sport. والله اش تقدروا الجماعة هذا هو التكوين اخويا. سيتي مع شوية حرور. وتريسيتي مع شوية حرور قال لك كان جات كان جاو الدراهم كاع وخلصوا كلشي. والله نفتح عليهم باب من ابواب جهنم، باب من ابواب جهنم. كي نوصلوا نخدموا وتشوف قال oui الشبيبة متكونين ماشي خرطي دايرين هاي خرطي الله غالب. كي راكم دايرين الشبيبة؟ تعبوا شهرات مساكين يبغوا جو بيربح مسكين. الشبيبة غادي نفوتوا لحاجة واحدة اخرى اش تنقول لكم؟ دمتم برعاية ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سير يا خويا سير يا خويا سير يا خويا سير يا خويا مالك. اي انسان في منصب اي انسان عنده عمل يكون sérieux ماشي خرطي.